أوروح نخون أو كروا أو عادن هالو أو سدته سوكن نسيو نايلو متمنيت أتحسسوا أنا حيل أنت غيره مسنا خلات كله كنك عليه كوسرو كعب سلام مصاخم نوزا معدين يربنا كنا هنس فلتت كنا نادي هو نقيت ميت كنسقو ممكن سكر بيت سبلو ميديا قلنا حبيرنا كن مار سلام كورات بيت سبلو ميديا كميك إنهم أبزلهم هو سلام فقري كلنا عخن قون إن تمنه نايلومي أرستي بزعوا حدا نقولنا معلتا وزساقين نازل سنة لبناوي حمامينا كنزار مالتي نسدما over taking way العلاقة من حساب زبليو نأمنت حدا معلتي أو سرح وي أو تمرتي كلنا حلق أنا ويقع مرحينا ممرنا بمن قد قلت في مالأختي مسأكا بيريكت إداليكا اللغو يولك كامو بونبو أو أمرخا انتا يمالالس انتا يكيكا كيري خون كسوكون نديو ويكا دمو زيد أنسالي دليوخون إنا نايمو داتا معالتي إيام بارلومي إنا ملنا نمول معالتي إنا رعدنا إنا فرحنا نوعل مالتيو سلازي بيرو مساعتنا كن انتا يولنا نقع بسلام مزخا تا تمال بروجيكت سلاز فوتخوا كنغاغر كايليه يولنا مالتيو سلازي اوزي كلكم زدلخو نساعتات كنጭنقلو زوعنا حساب اكونነት فصيم بوتا يولن لعل عقم حساب مالت لك خمزيو حيل تطفئ سلامكا تسئن كن ناب ولا حنت فتح اي تبصحن لومي اوز فيديو زي نزي ناي امور وسنسلت كنصورو زخلنا ثلاثه عبيتي ساينساوي مفتحتات ويكع معلتو كنطقملهم زغبونا عبنتات بصفيحو كنرينا مو نزي channel زي حدش تسخنكم لايك سبسكرايب شير ناغوركم اباراتات عنا امباركس اتي قدماي سكمتي لعل عقمنا كاين حاسب ويقع نتي حسابنا مفتحي كنا ناديلو زخلنا سكمتي امونكو حسابن فتح نزل فلالاي مفلاطيو بزح غيزي كنጭنق كلنا صغمي كفتحيه زصعر زلخو نبل نخون كن ازي كيقايو معلتاو ابنت نامنت ابزي ورحزي ناي كراي غزا وي ناي بانكي عدا كتخفل ترخيوكا نبلمو كمزي يزقبر كوف إلو أو أملاخ زيور حزي انتاي كخونية جنزب انت زي رخيواسي كاب غزا انت أوزي انسي سواء كولوني يوم انتاي كولوني يوم سلم انت أي هوتي أو كمزي زخون ناولا حانت نقر كي قبرا نساعتات يجينا أمو سلازي اتمفتعي جن كمزي يو ورقة نسكرويتان يوز حازي حيزي يزولخو جنزب كندأيو زي ما لا خوخا كاب ويكع خلق حز خلقه كندي يخون توسخ صراح كسرحخه علندو يلو سقمتي يصحف مالتي سلازي اذا فتح زي امرنا نفت قدماي مጭنا طراي كوسدنا خلو بؤنبؤ نتحسب نقارصو حزي اذا حاسو زلخو ነገር نتعدا خفلو يحجزني الله مرسو ايفالني انت خوينو قطا نفت سقمت موساد تساغاغير اللخو كنبل يخلنا اي مالتي اتخال دما ناي 9 سكند حقيو نسنا فلطت امرا مسرز زغره ناي 9 سكند حقيو حدا زفرر ويكع زጭن حسب ناب راسنا كمص خلو اتي امرنا زوصو ناي ጭንቀት كيميكال ابدمنا صنحو زحاسلو غيزه 9 سكند رايو نعمنت نحدا عركنا ملأختي سديدنا لنولمو نسجنت ملأختي ريوو سين غيروو كي ملسنا حالف نول بونبو اوشتنا حرقان انقتن يمص لمنتاي زي ملسلينا كاب 9 سكند نلعل اتحرقان خقصل كله جن بعلخا بحسابك نتحوي سلوتن دديو سلت مالالسو سلت داغاغمو لمنتاي خمسي كيرو إنا سلن داغاغمو إمبر اتحرقان جن اندحر زي تقدسنا لخوينا جن اتسمعيت ل9 سكند دي مالتي قال يسورخيو ايو نانا لوعلنا تاريخ كنا معولو انت لنا جن اتي ጭንቀትን اتحرقان نون يقلنا مالتي سلازي اتمفتحي ناي مجمرتا ناي فرحي وي ناي حرقان سمعيت كمص خلو ساعات كارئه ن9 سكند طراي والا حنت حسب كيوسكالو تعجس عميق متنفاس جبر
سمعت كم دنا حالفو كخير فقدلو امبر ايتقالسو ن9 سكند انت حليف كايغن اتي امر خاص فطر زنهره دراما بعلو كاسسيو يبلنا مالتي اتي سالساي دما نا ጭንቀት ጊዜ ምን ብዳበዩ እዚ ስልትዚ ከገርመኩም ና ጭንቀት ጊዜ ክንምድብ እንከለና አእምሮና ሙሉእ መዓልቲ ኣብ ስራሕ ከለና ምስ ድራቤትና ከለና ክንጭነ ካብ እንፈቅደሉ ባዕልና ደረት ክንገብረሉ ይግበአና ንበልሞ ንጽባሕ ዓዊ ፈተና ወይ ናይ ስራሕ ቃል መጠየቅ አለና ንጎ ካብ ንትንስ ጀምርና ክስካብ ምሸት انت وريقس حتى ندحر زي مليسس እናበልና እንድሕር ንጭነቅ ኮይና እቲ ክነጽናዕ ዝነበርና ጊዜውን ብኡንብኡ ይጠፍእ ለማለት እቲ ተጠቅምናሊ ስለዚ እንታይ አኻ ትገብር ንእምሮኻ ከምዚ ወሎ ሕዚ 2 ሰዓት ናይ ቀትሪ እዩ ስራሕ ኣለኒ ክጭናቅ ኣይጥዕመለዩ ግን ቃል ኣትወልካ ኣለኹ ምሸት ካብ ሰዓት 7 ክስካብ 7:40 ኮፍ ኢለ ብጽቡቅ ክጭናቅ እያ نتو ጭንቀት ውንስ ሰዓት ንጎረልሞ ኣብ ውሽጢ መዓልቲ ዘጨንቅ ሓሳብ ክመጽእ ከሎ ሕዚ ይኮነን ጊዜኻ ሰዓት 7 እዩ ተጸበየኒ ኢልካ ንእምሮኻ ኣዝዞ ሰዓት 7 ክመጽእ ከሎ ድማ ወረቀት ሒዝካ ኩሉ ዘፍርሕካ ነገራት ጽሓፎ እዚ ልምዲ እዚ ንእምሮኻ ከም ንእሽተይ ቆልዓ ተኣዛዚ ከም ዝኸውን ይገብሮ እዩ ማለት እዩ ምክንያቱ ኣእምሮና ሓሳባትና ስምዒታትና ክንቋጻጸሮ እምበር ክቋጻጸሮና ኣይግብኦምን ስለዚህ أحواتي هيوت أزي حتى موزحتي أكون فرح لن كني كنا قلن زوعلنا نجارات أو كنا نتفوت إمو أي كوننيو أو وشتر سنة رايو تفوت إيرو أمرنا نعانا كتك أمنا زي كونسي نحنا كنا تقملو ناي أمرنا بارد كنخون أي كنا نزقبنا أقعد عسي أمرنا نحنا كنا تقملو حاساتنا نحنا كنا شرشرنبر نسو شرشرو كتفقنا أي قبون موزحتي جزء ندحرت عزو خوينهم نعنت بقول عيد ناسي عويت خورين إلنا لخونا نقرد فينا إن فرحنا خنخير كلنا جزاس من زي كورينا من زي حاسونا لون نقرفوا لساعات نيرنا موزحتي نفرح اللي نقولو زي كونيو أو كون الناس زي رأيو تنحنا نحاسو زي كون يخليمو أقدمنا بمفرح بمجنا أمرنا هيوتنا كنبالاشو أي يقبأنا نمواليو سلازي كاوزوم لوم يزرقنا يوم 3 سلطات يتقدمي في اللي حسابن سكمت المفلات كالاي ناي 9 سكند حكي سالساي ناي ጭንቀት ጊዜ من مداوزولو كاوزوم 3 زياتم أو هيوتكم نعي يغيرني خيلي أتولو أو كومنت صحافوا لي نزو فيديو زي يتقدم يتلكم قوم دمون عم حسكم الشير بمقبار ያው እዚ ቪዲዮ እዚ ኣብጽሕሉ ብተኻታታሊ ከምዚ ዝበሉ ስነ ልቦናን ስነ ኣእምሮን ቪድዮታት ክንሰርሕ ኢና እሞ ሳብስክራይብ ጎሩ ሓድሽቲ ዝኾንኩም እዛ ደወል ምልክት እንተ ጸቂጥኩም ድማ ኩሉ ግዜ ንሕና እንለቆም ቪድዮታት ናባኹም ብቐጥታ ንኽመጽኹም ይሕግዘኩም እዩ ሞይ ብኻሊእ ትሕዝቶ ብኻሊእ ቪድዮ ክስካብ ንራኸብ ግን ስሰናይ ናኹም ሰናይ ቅንያት